شنو جايب لنا دب ايمن؟ ايش كبره هذا؟ اوه حلافظ حلافظ يا امي. يخبل. يخبل. ها ناي. يعني حبيتي؟ حبيتي؟ بوسي. يلا بوسي بوسي. حبيتي؟ ايمن يعني شو اسمه؟ حبيتي ناي؟ قصدي ما يتعلم. حلو؟ شلون يسوي الكلب؟ والبزونه؟ انت شو تقول؟ والبزونه؟ بزونه شلون تسوي؟ هذا؟ شنو جايب لنا دب ايمن؟ ايش كبره هذا؟